الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أصحابه الغر الميامين. أما بعد، رئيس الحفلة المعقد وزملائي الأعزاء وإخوة الأحبة، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة على الموضوع المحدد. أيها الإخوة، قبل أيام كثيرة جدا كان في قرية رجل مشهور جدا، وكان اسم هذا الرجل آزر، وكان آزر يبيع الأصنام، وكان هذا القرية كبير جدا، وكان في هذا البيت أصنام كثيرة جدا، وكان الناس يسجدون لهذه الأصنام، وكان آزر يسجد لهذه الأصنام، وكان آزر يعبد هذه الأصنام. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.